ترى بعد ما تحسبوا علينا، ترى يانا خير من الله. هالسنة سوينا ثمان اعمال، احنا ان شاء الله السنة الجاية بنسوي 10 اعمال. الله، الله، اي ما يخالف. لا لا لا، قول لا اله الا الله. لا. لا اله الا الله، الله يرزقه، الله ترى يرزقه. الله رازق سبحانه وتعالى. انا كنت ما اتمنى يتحملون ذنب يا شجون هذيلا اللي قالوا. كنت اتمنى تتاكدين وتعرفين رقمي وتعرفين مكاني، وكنت تدرين انا بدبي وانت موجودة بدبي، ترفعين التليفون علي وانا ما اخاف. نقعد وكنت اجتماع. بقول okay، شو المشكلة؟ فالفيديوهات ترى يعني قضبت عيالي، يعني انه ما ردوا، مو هم خايفين لانهم هم مؤدبين عيالي الحمد لله، فهد واحمد وطلال، وهم ظهري وسندي. الله يخليهم لك عزوة. حتى طلال دق علي قال لي، قلت له لا يمكن يبا، طلال صغير اصغر واحد، قلت له يبا الله بياخذ حقنا والناس الطيبة راح تاخذ حقنا، واللي بيشوف المظلوم يعني كل الفنانين من حياة الفهد لإلهام الفضالة، ما ودي انسى احد باللي دقوا، حتى اقرب الناس لك يا شجون فاطمة الصفي وحمد اشكناني، ما وايد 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 يعني. حتى حياة حتى الفنانة الكبيرة حياة الفهد كانت مخطئه. وشاف الفيديوهات كان المفروض يقول له يا احمد هذه زوجتك مبروك عليك، ما لازم. ما شفت الفيديو بعدين. ترى الفيديو ما هزني انا، عقب ما نزلنا. ترى الفيديو ما سالي انا عندي صبيان، سالي شجون الفيديو. طبعا احنا ما نرضى عليك. انا واحدة لو عندي بنيه احنا ما نرضى عليك، وهذه نجمتها، احنا قسما بالله مع احترامي انا احبها، انا احب شجون، لكن وانا ما زلت قاعد اقول لك يا ابني طبعا ما نرضى اللي سويتيه. شو تعلم لي حال؟ اساءلك وخدم ناس ما خدمك انت يا شجون.